أهلا بكم. بعد أن فقدت الدعم الإسباني للإطروحات التي طرحها منذ سبعينيات القرن الماضي، وبعد أيام قليلة من انعقاد الدور الرابع عشر للاجتماع رفيع المستوى بين المغرب والبرتغال، الذي انتهى بتوقيع عدد من الاتفاقيات الثنائية في مجالات عديدة، وتأكيد البلدين رغبتهما في إحداث نقلة نوعية في علاقتهما انطلاقا من الروابط التاريخية والجغرافية التي تجمعهما. وتأبى الجزائر كعادتها إلا أن تدخل على الخط للتشويش على المغرب واستثمار البترودولار في محاولة خدمة المواقف المعادية لمصالح المملكة. وسائل إعلام مقربة من دوائر صنع القرار في الجزائر أفادت بأن الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون يستعد لزيارة عمل إلى البرتغال الثلاثاء المقبل، في ثاني زيارة رسمية له إلى دولة أوروبية بعد تلك التي قادته إلى إيطاليا العام الماضي، وعقب التأجيل المتكرر لزيارته إلى فرنسا نتيجة الخلافات بين البلدين. المصادر ذاتها أوردت أن تبون سيكون مرفوقا بوفد هام من المسؤولين الحكوميين ورجال الأعمال، وأن هذه الزيارة ستكون فرصة للجزائر للبحث عن أسواق أوروبية جديدة بديلة عن السوق الإسبانية، خاصة بعد تجميد اتفاقية الصداقة والتعاون بين البلدين إثر احتجاجات قصر المرضية على اعتراف مدريد بمغربية الصحراء. ويثير سياق توقيف هذه الزيارة مجموعة من التساؤلات والتكهنات وسط حديث عن تنازلات جزائرية وامتيازات اقتصادية سيطرح تبون على طاولة المحادثات لاستصدار موقف داعم للأطروحية الانفصالية التي تروج لها البلاد، خاصة وأن البرتغال خلال اللقاء الأخير مع المسؤولين المغاربة عبرت عن دعمها للمسار الأممي الرامي إلى تسوية النزاع المفتعل حول الصحراء المغربية وفق المخطط المغربي للحكم الذاتي.